مساء الخير عليكم متابعيني الكرام في كل مكان. يا رب تكونوا بخير. قلنا نعمل مع بعض بقى طبق الكشك القمر ده. شايفين قوامه جميل قد ايه؟ طعم وريحة ولون يجنن. انا اول مرة اعمله على القناة بس مش تبقى اخر مرة. اتعلمته من ايد اختي وحبيبتي واخت جوزي لولا. طبعا من ايديها غير طعمه يجنن. فقلت اعمله وعجب ولادي جدا. فقلت لا مش هبخل عليهم بقى لازم اعرفهم الطريقة. هقول لكم على كل أسرار نجاحه اللي طلعته بالشكل الجميل ده. قوام مظبوط على الشعرة زي ما انتوا شايفين، وطعم وريحة ولون ايه، قلب الدنيا. الأسرار دي مش هتلاقيها في أي مكان تاني غير عندنا وبس. تابعوني لآخر الفيديو عشان نشوف عملناه مع بعض ازاي. وهنسمي الله كالعادة وندخل في وصفتنا على طول. نار متوسطة عليها حلة فيها كمية من الشوربة مش كتير، مقدار مثلا كوبايتين. الشوربة لازم تبقى دسمة وده أول سر في نجاح الكشك. وبكف إيدي بملاه رز مصري وبغسله كويس جدا وبعدين بنزل بيه. الشوربة طبعا لازم تكون بتغلي عشان الموضوع ما يطولش علينا ما ياخدش وقت كتير. وأول ما بتغلي كويس مع الرز بهدي بقى النار عليها. تعالوا بقى نعمل في الوقت ده البصلاية اللي هنحطها بقى على الوش. مقدار بصلاية قطعتها شرايح رفيعة قوي ونفس طريقة تحمير البصل بتاع الكشري بالظبط. طبعا حطيت نسبة من الزيت ونزلت بالبصلة. طبعا الزيت لازم يبقى على نار عالية في الأول وبعد كده بهدي بالتدريج عشان يطلع لونه ذهبي زي ما انتوا شايفين وطعمه كده كريسبي ومقرمش وهو ده المطلوب. ومع التقليب المستمر بقى ببتدي أهدي عشان أخرج البصل. بطلعه طبعا على يعني طبق فيه كلينكس عشان يمتص كل الزيوت اللي نازلة دي ويطلع كده مقرمش وجميل. في الناحية التانية بقى خلاص الرز استوى ابتدى ينفش زي ما انتوا شايفين. هنضيف بقى ايه كمية اللبن بتاعتنا اللي هخرجها دي. ما تقلقوش دي عبارة عن واحدة حبهان خارجة من الشوربة عادي خالص. هضيف الكوباية التانية من اللبن. وتعالى اقول لكم بقى على الإضافة المهمة. هنا بقى ببتدي أقلب على نار متوسطة وبعد كده هجيب 3 معالق هرمية من الدقيق وهي دي اللي هتظبط القوام بتاع الكشك. مش هكتر عن كده لأن اوريدي في رز موجود وبيطلع نسبة نشويات. وهقلب كويس جدا وابتدي يتقل. بديله رشة خفيفة كده من الفلفل الأسود. عايزين تحطوا جوز الطيب اللي انتوا عايزينه بس قللوا من جوز الطيب زي ما اتفقنا لأن يعني اختلف الآراء فيها. وبظبط طبعا الملح بتاعه. عايزين تحطوا مكعب اوكي بس هي مش محتاجة لأن الشوربة اوريدي دسمة وطعمها حلو شوربة بط. البصل اللي خرجته بقى هضيف شوية صغيرين في الخلطة بتاعتي بعد ما بطفي عليها وبديها معلقة من الزيت اللي أنا حمرت فيه البصل. عايزة أقولك هتفرق معاكي جدا. وبعد كده هنزل بمعلقة حلوة كده من السمن البلدي وهقلب كل الكلام ده مع بعض بالشكل ده. شايفين القوام عامل ازاي يا جماعة؟ يعني مظبوط على الشعر قوام ممتاز. لا الكشك طالع معاكي متماسك كده وطعمه مش حلو ولا سايب. ايه هو ده القوام المظبوط. ولسه كمان لما يهدى ويبرد هيبقى اجمل من كده بكتير. البصل كريسبي جدا. عايزه اقولك لو سمع صوته هتنبهري. بصي انا عماله العب بيه لانه هو مقرمش قوي وصوته جميل جدا. تعالوا بقى نشوف هنغرفه مع بعض ازاي. هاتي بقى البولة بتاعتك وقلبي تقليبة حلوة كده عشان القوام كله يبقى مظبوط. وابتدي بقى قدمي بالشكل اللي انت عايزاه. وبديها في الاخر طبقة خفيفة كده من البصل الكريسبي اللي عملناه مع بعض. وبكده بقى طبق الكشك جاهز معانا. القوام يجنن زي ما انتوا شايفين. الطعم والريحة بقى مش هقدر اقول لكم عليها. لازم تجربوه بنفسكم وتقولوا لي رأيكم لان رأيكم يهمني قوي. الفيديو خلاص انتهى. كانت معاكم صبا العرايشي واللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.